شايف هي صورتها؟ طيران الاستطلاع من هيك بس ما حلق في سماء بلدة المليحة بالتزامن مع قصف عنيف من جبل قاسيون، قصف بالدبابات على جبهة المليحة.